بسم الله الرحمن الرحيم. الأخ والصديق ناصر اللحام، معي الأخ اللواء ماجد فرج، الأخ سامر الشيوخي، الدكتور أحمد رفيق، الأخ حسن عبد الله، أصحاب المعالي والعطوفة والسعادة كل باسمه ولقبه، أبنائي وبنات الطلبة، إنه لمن دواعي فخري واعتزازي أن أكون بينكم اليوم في إطلاق كتاب لغة الجسد في الإعلام الإسرائيلي، الذي يأتي نتاج بحث وتقصي ودراسة مستفيضة لواحد من أهم إعلامي فلسطين، الأخ ناصر لحام، نيابة عن فخامة الرئيس الأخ محمود عباس، وباسمي شخصيا والحكومة الفلسطينية، أحيي الدكتور ناصر لحام على هذا الجهد العلمي والبحثي المميز والإضافة النوعية الجديدة للمكتبة الفلسطينية، حيث يستفيد منه ليس فقط الصحفيون وطلبة الإعلام والمتخصصون، بل بصراحة والسياسيون أيضا، بلغة مميزة ومعلومات وملاحظات هامة. سجل الدكتور ناصر في كتابه ربطا هاما بين الإعلام وعلم النفس، ليقدم صورة جديدة حول استخدامات الإعلام الإسرائيلي للغة الجسد، بل وتطويعه وتوظيفه لهذه اللغة لتسويق وترسيخ رسالته. إنما يزيد هذا الكتاب أهمية هو إصداره ورعايته من قبل الكلية العصرية الجامعية، ليدرج في مساقاتها ويكون في متناول طلبتها ويرفضهم بمعطيات جديدة، وهو دليل آخر على روح المسؤولية التي تطلع بها مؤسساتنا التعليمية لرعاية الإنتاج والبحث العلمي وتقديم الجهد المفيد. ولا يسعني في هذا السياق إلا أن أشكر أيضا الكلية العصرية الجامعية على رعايتها لهذا الإنتاج الهام والجديد، وعلى الجهود المجتمعية والوطنية التي تبذلها لبناء الكوادر الفاعلة والمنتجة القادرة على خدمة أبناء وطنها. أحيي اليوم من خلالكم الأسرة الصحفية الفلسطينية التي وثقت ونقلت معاناة أبناء شعبنا وأوصلت صوتهم إلى أبعد مكان، وأهنئ من أعماق قلبي وأشكر الأخ الصديق ناصر لحام على إنتاجه البحثي الجديد والمتخصص الذي يشكل مرجعية هامة في التعامل مع الإعلام الإسرائيلي، ويحفزنا جميعا على المزيد من استنهاض الإعلام الفلسطيني وإعادة صياغة خطابنا الإعلامي. شكرا لك أخ ناصر، مبروك وإلى الأمام، والسلام عليكم.